أنا كتير بحاجتك. بحاجتي؟ أصلاً الحاجة والرغبة كانت أساس كل شيء. أنا وقت كنت بحاجتك أنت كنت بمحل تاني. رواد، ساعة بدك نمشي. مين هي؟ عفواً؟ مين هي اللي عم تقرر شو تعمل أنت؟ okay، أنا لازم أمشي ضروري. قلت لي خليكي إذا بتريدي. ناي اطلعي برا. عم قلك اطلعي لبرا. قلة أدب وقلة ذوق عندي بالعيادة ممنوع. أو بتعمليهم محل تاني مش هون. فهمتي؟ تفضلي. تفضلي. هاد الحكي لإلي رواد؟ هاد الحكي لإلي أنا؟